ريال مدريد يحسم قمة الدوري الإسباني بفوزه على جيرونا ويبتعد عنه بفارق 5 نقاط. خرج ريال مدريد منتصرا من مباراة القمة ضد ملاحقه جيرونا عقب الفوز عليه بنتيجة 4-0 في المباراة التي جمعت بينهما مساء يومه السبت على أرضية ملعب سانتياغو برنابيو برسم الجولة 24 من الدوري الإسباني. ورغم الغيابات العديدة في الخط الخلفي حيث دخل كارلو أنشيلوتي بدون مدافع أوسط لعب بكل من فاسكيز وتشواميني وكارفاخال وميندي، فإن الميريندي استطاع تسجيل هدف مبكر عن طريق نجمه البرازيلي فينيسيوس جونيور في الدقيقة 6 من تسديدة قوية. وبحلول الدقيقة 35 ظهر فينيسيوس بتمريرة حاسمة غاية في الروعة أنهاها النجم الإنجليزي جود بلينغهام بهدف ثان. ودخل ريال مدريد الشوط الثاني بقوة حيث أضاف الهدف الثالث حمل توقيع بلينغهام في الدقيقة 54 وبالتالي وصل للهدف رقم 16 له في الليغا هذا الموسم قبل أن يحرز البرازيلي رودريغو الهدف الرابع بحلول الدقيقة 61. وتحصل ريال مدريد على ضربة جزاء في الثواني الأخيرة من عمر المباراة، إلا أن خوسيلو لم يكن موفقا وأهدرها لتنتهي المواجهة بنتيجة 4-0 لفريق المدرب كارلو أنشيلوتي. ووصل النادي الملكي بهذا الانتصار إلى النقطة 61 في صدارة الدوري الإسباني، موسعا الفارق بينه وبين مطارده جيرونا 56 نقطة إلى 5 نقاط. باير ليفركوزن يغرد وحيدا في صدارة الدوري الألماني بمشاركة عدلي ومزراوي. ليفركوزن يهزم بايرن ميونخ ويبتعد بصدارة البوندسليغا بفارق 5 نقاط. 10 من فبراير 2024 على الساعة 8:35. أحكم باير ليفركوزن قبضته على صدارة الدوري الألماني عقب فوزه مساء يومه السبت على مطارده المباشر بايرن ميونخ بنتيجة 3-0 في المباراة التي احتضنها ملعب باي أرينا برسم الجولة 21. وعرف اللقاء مواجهة مغربية حيث قاد أمين عدلي هجوم ليفركوزن بينما تواجد نصير مزراوي أساسيا في الجهة اليمنى في تشكيلة البافاري. وتمكن فريق المدرب تشابي ألونسو من تسجيل الهدف الأول في الدقيقة 16 عن طريق جوسيب ستانيشيتش لينتهي الشوط الأول بتقدم باير ليفركوزن. ومع بداية الشوط الثاني أضاف ليفركوزن الهدف الثاني حمل توقيع أليكس غريمالدو في الدقيقة 50، ثم في الدقيقة الأخيرة 9+5 أضاف جيريمي فريمبون بالهدف الثالث. وبهذا الانتصار أصبح باير ليفركوزن يغرد وحيدا في صدارة البوندسليغا برصيد 55 نقطة، وبات الفارق الآن بينه وبين بايرن ميونخ 5 نقاط.